نهار خرج رؤوف زكي طلق. ما حكاية ni سياسة ni والو، حكاية رؤوف بالقاسمي دار قد هكا، خونا صغير ها. فاهم؟ ايا نهار طلق، premièrement زكي صاحبي، يتسمى لازم نكون معاه في اي قرار يتاخذه. ثانيا زكي طلق، هما جبدوني كاع. شكون هما؟ les rappeurs تاعهم. في الرد جبدوك ولا وقتاش جبدوك؟ ايه، في الرد جبدوني انا. ايا هي وش جيناني، واحد ال rappeur جبدني وقال ولاد العسكر، وحاجه كيقولوا هما ولاد العسكر تاع فرنسا زعما. حنا au moins عندنا الفرنسي كان يغتصب، عندكم كان بايت برضايع. سيناليو سيناليو. عندهم كان بايت برضايع الفرنسي. ايا كي عاود رديت بواحد الطريقة غير دبلوماسية وجد عنيفة وهمجيه، راك فاهم؟ ما فيهاش كاع تساهل. واه، وجبت له يمال هذا، خاطرش ماشي غير مولي مسلمه، امهاتنا ثان مسلمات، والاسلام هذا ما جيش باش يخرقسك، راك فاهم؟ ما جيش باش يخرقسك ويطيحوا لك الناس وانت تهبط راسك وتروح. الاسلام يكفل حق الرد خويا، راك فاهم؟ ما تقوليش اي حكاية فتنه، حق الرد خويا، حتى امهاتنا مسلمات. شكون يذود عليهم هذو؟ شكون يذود على جده وجداك؟ صح، معليش يا ايوب، ايوب هي جات وجات. هذا الانسان عاملته بالمثل. شوف، كنت قادر نكون من الكاظمين الغيظ والعافين عن الناس، بصح في ال cas هذا يما ويماك ويمات هذا ويمات هذا ويمات هذا، ما قدرتش. يوفي ترى كان موجدو ال clash من قبل، انت شحال ضربت باش كتبت هذا ال clash؟ 24 heures. قول والله غير 24 ساعه. même pas. même pas. la machine، la machine، la machine. شجاع، اشجع انسان في العالم. حبيبي أنا ايوب. t'imagines هذاك الكم الهائل من المعلومات même pas 24 heures. إيه، كاين. هذوك كاين. المعلومات كانوا كاينين من قبل، ما كانوش تما، كان هذا الانسان مثقف. سامحني، باش أنا انت نحكي تعاود على إنسان تفكرهم مثقف. باش تعاود تفكرهم وتديرهم في غنية وتستفهم ماشي سهلة. يوبي شوف، انا كاينه حاجة نقولها لك من الاصداء، parce que انا لبست شوية في ال live على الراب، على les diss tracks. الناس في ال diss track الاخر هذا لقاو ايوب القديم، لقاو يوبي القديم، شغل فرحوا الناس، قال لك يوبي رجع الاخر. شوف ايوب، كاين واحد السؤال لازم نطرحه لك، السؤال هذا عادي. تفضل. صح، لازم ترد رد جميل، لازم الناس يسمعوا هذوك بزاف عيب. داروا les publications، داروا des vidéos، هما جزائريين مقيمين في الغربه، قال لك علاش كنت كلاشيو في البلاد هذه، حنا رانا عايشين معاهم في الغربة bien وشغل كذا. شفتهم les vidéos؟ شفت؟ صح. اسمع، عندك صاحبك مروكي. انا طيح لي مروكي، كل واحد يتعامل مع المروكي اللي يعرفه. اذا انت صاحبك مروكي وانا طيح لي مروكي، ما نطيحش للمروكي اللي طيح لي، خاطش انت صاحبك مروكي. واش من المنطقة؟ فؤاد حبيبي. ايه، رد مقنع، رد مقنع. ايه، انت عندك انت هذو قال لك le clash a été politisé، ياك شايف؟ Non non، ce n'est jamais politisé الحاج. On a vu trop de commentaires من بزاف ناس مخازنيه، وهما حتى المراركه على بالهم لما نطيح بزاف ناس. عمرك علاه jamais هضروا على التاريخ زعما تاع طنزانيا ولا تاع افريقيا الوسطى، ولا يهضروا غير على تاريخ الجزائر، parce que معقدهم هذا التاريخ، شغل كي comparer روحو بيا ما يلقاش، فهمتني؟ يسي يشوه، يسي قال يضرب، يسي يشوه هذا الناس وهذا الجور اللي طيحت لهم انا. وانت صاحبك مروكي، على العين والراس، اتعامل معاه كيما حبيت وربي يدوم بيناتكم العشره. انا مانيش باش ندخل بين زوج مسلمين نقول لهم parce que انت من جنسية وانت من جنسية ما تهضروش، راك فاهم؟ انا طيحت للي يطيح لي. OK. ايه، واللي حب يضرب زاير بلسانه مازال ما جابتوش امك ونجمع. اللي حب يضرب زاير، شوف، اذا حبيت تضرب زاير بلسانه ولا بسلاحه ولا باي كان، راك فاهم؟ ينسى يبرى. شكرا سناب شات. يوبي. انيغما، ربي يحفظك خويا. يوبي. عزيز. نعم. كاين سؤال واحد اخر ثاني، هذا سؤال لازم تجاوب عليه ايوب. روح. دقيقه، تروح هاد العفسه، ندني هاد الكارطه ديرها في وقتها. نجمة، ربي يجازيك. كاين اللي قال لك شغل هم ما ردوا لكمش les rappeurs، هم خلاوكم في، قال لك كبار les rappeurs ما ردوش. Qu'est-ce qu'il va dire قدام قضية بوخوس؟ الله يرحم بابا، qu'est-ce qu'il va dire؟ راح تقدر ترد. اصبر، c'est-à-dire كبار les rappeurs تاع المغرب ما ردوش على ال diss track تاعك وتاع طراب كينغ parce que ما عندهمش واش يردوا. Non, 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 c'est des gens، هذوك les rappeurs تاعهم.